السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وخير. معاكم ندى من قناة مطبخ ندى زهران. النهاردة هنعمل مع بعض شوربة عدس سهلة جدا وطعمها حلو قوي وبطريقة سهلة وبسيطة جدا وان شاء الله هتعجبكم. عندي هنا ده نص كيلو عدس. انا نقيته وغسلته اكتر من 3 4 مرات لان طبعا كلنا عارفين انه بيبقى فيه نشا كتير قوي، فنغسله كويس. وعندي طماطمية كبيرة وجزراية كبيرة وبصلاية كبيرة. تمام. وعندي 4 فصوص توم ومكعب مرق الدجاج، وطبعا عندي ملح ورشه فلفل اسمر صغيره قوي وكمون، وعندي زبده وشعريه بس مش هنستخدمهم دلوقتي. هنشوف الخطوات خطوه خطوه، خليكم معايا. عندي حله هنزل فيها بالعدس علشان نسلقه، وعليه البصل والطماطم والجزر كله على بعضه، والثوم. وهخلي مكعب المرقه دلوقتي مش هستخدمه، وهحط عليهم ميه وهسيبهم يتسلقوا مع بعض كويس قوي لحد ما العدس يستوي والخضار كمان يستوي. هيغلي. انا عليت دلوقتي النار، هسيبه يغلي، ولما يبتدي يغلي هوطي عليه واغطيه، ومن وقت للتاني هقلبه علشان خاطر ما يلزقش مني. العدس ابتدى يغلي اهو، هغطيه بقى وهاخد بالي منه، وكل وقت والتاني هقلبه عشان ما يلزقش في الحله. هسيبه يستوي خالص، وبعد كده لما يستوي هرجع اوريهولكم بقى عامل ازاي. ورجعت لكم بعد ما العدس استوى، الخضار كمان كله استوى. بصوا، يعني المعلقه اللي في ايدي دي سيليكون، والمفروض انها مش ناشفه. الجزر اتقطع اهو بسهوله والبصل. هطفي بقى دلوقتي عليه وهسيبه يهدى خالص براحته، وبعد كده هنضربه في الخلاط. خليكم معايا. ورجعت لكم يا حبايبي بعد ما العدس بتاعي برد خالص، حطيته في الخلاط. انا سايباه يبرد خالص عشان في خلاطات ما بتستحملش السخونيه. دلوقتي في الخلاط، وبعد كده هصفيه بمصفى سلك تكون ضيقه. ضربت العدس في الخلاط خلاص، هنزل بقى بمصفى تكون ضيقه. هصفي بقى العدس كله كويس جدا وهرجع لكم. ورجعت لكم بعد ما صفيت العدس كله. بصوا مطلعه ايه. الحاجات دي بتضايق جدا في البق، فلازم يتصفى. في ناس بتقول هو بيتضرب في الخلاط فخلاص مش ما فيهوش حاجه، لا هو بيبقى فيه بس ما بيبقاش باين، فنصفيه افضل. بعد كده بقى هجيب بصلايه هبشرها، بصلايه تكون وسط هبشرها. وهجيب معلقتين شعريه مش كتير، حابه تحطي شعريه حطي، مش حابه براحتك. حطيت طاسه على النار، هنزل فيها بمعلقه زبده وشويه من زيت الذره. حابه تعمليه كله بالزيت برضو مفيش اي مشكله. اول ما تبتدي تسيح هنزل فيها ب3 معالق شعريه، وفي الوقت ده انا حاطه العدس على العين التانية علشان يغلي. الزبده ساحت والزيت سخن، هنزل بقى بالشعريه اللي معايا. بصوا حبه قد ايه، شويه صغيرين مش كتير يعني. وبشره البصلايه المتوسطه اللي قلت لكم عليها. هبتدي احمر الشعريه، واول ما تبتدي تخش على اللون الذهبي الفاتح هنزل البصله في نفس الطاسه الاتنين مع بعض عادي جدا. الشعريه اهي معايا ابتدت تاخد لون، هنزل بالبصله المبشوره وهقلبها بقى لحد ما البصله تاخد برضو لون ذهبي فاتح. وطيت هنا على الشعريه عشان البصله تتحمر وتاخد اللون الذهبي اللي انا عايزاه، وفي نفس الوقت الشعريه ما تتحرقش. هنا العدس ابتدى خلاص يغلي، عندي ميه سخنه في الكاتل هزوده شويه.
علشان سمكه يبقى كويس، ولا هو تقيل ولا هو خفيف. وهحط في الوقت ده مكعب المرقة ورشة الفلفل الأسمر والكمون، بس الكمون هيكون أكتر من الفلفل شوية. حوالي معلقة صغيرة. وهحط الملح، وطبعا اراعي ان انا حاطه مكعب مرقه وده بيبقى فيه ملح. هقلبه وهغطي عليه واسيب مكعب المرقه يدوب لحد ما البصله تتحمر كويس مع الشعريه. الشعريه والبصله خلاص ابتدت تتحمر اهي، وفي نفس الوقت الشعريه ما اتحرقتش لان انا مغطيه عليها. دقيقه واحده بالظبط وهحطها على العدس. دقيقه واحده بالظبط وهحطها على العدس. الشعريه بتاعتي كده تمام. هحطها بقى في العدس. نقلت العدس على عيني الكبيره، هقلبها بقى. يا دوب هيغلي غلوه، احنا كده كده محمرين الشعريه فمش هتاخد وقت في السوا. 10 دقايق بالظبط وهطفي عليه. وفي الوقت ده اقلبه من وقت للتاني باستمرار علشان بيلزق. ورجعت لكم بعد ما العدس استوى خلاص. انا هطفي عليه. هو ده السمك بتاعه، ولا تقيل ولا خفيف. الشعريه كمان استوت. هو 10 دقايق بس غلي، وطبعا قلبته باستمرار عشان ما يلزقش. هغرفه بقى وهوريه لكم، خليكم معايا. وده العدس بتاعي بعد ما غرفته. طعمه حلو جدا، بيدفي كمان قوي في الشتاء وبيدي طاقه. في ناس بتحب تاكله بالليمون وفي ناس بتحب تاكله بالزبده، دي حريه شخصيه على حسب رايكم. لو عجبكم الفيديو النهارده دوسوا لايك واعملوا شير، ولو لسه في حد ما اشتركش في القناه يا ريت يشترك عشان يوصلوا كل جديد من مطبخ ندى زهران. اشوفكم على الف صحه وخير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.